بريوشة، اليوم باش نطيبوا لازانيا. ايه يا بان، لازانيا بنينة برشا. فماش جبن يا بريوشة؟ هيا نمشيو فيسع نجيبوا جبن قبل أذان المغرب. خويا، عندك جبن؟ لا خويا، مع الأسف الكل وفى اليوم. شنو باش نعملوا توا؟ ايش باش نعملوا في العشاء؟ لحظة، شوف المرأة الكبيرة مسكينة هزة لوح على ظهرها. خالتي، نعاونوك؟ ايه عايش ولدي، عاونوني. نهزوا اللوح ونمشيو نشوفوا حل في العشاء. ايه، نشوفوا شنو باش نعملوا. عايش ولدي، ربي يبارك لكم. ما غير مزية خالتي، عندي شوية جبن عملته في الدار، خذوه. عايش خالتي، يعطيك صحة. أذان يا بريوشة، اجري باش نكمل اللازانيا. يظهر لي حتى اليوم ما فماش عشاء. شكرا لكم على المتابعة. إن شاء الله عجبتكم مغامرات باريوشا وبان. إذا عجبكم الفيديو اعطونا رأيكم في التعليقات، وما تنساوش تعملوا like، share و subscribe باش توصل الحكايات للجميع. ربي يخليكم.